مش معناها توا باش نحافظ على معناها هذيك الكعبة اللفت باش ما تيحليش، خاطر هي بعد باش تثقل. بعد ما شللتها شلوها من برا كهو، تو باش نحطها على كيس، ناخذ كيس فارغ. انا اخترت كيسين هذوكم اللي جوتابل اللي قبلي، نحط كل كعبة هكا في الكيس به. وتوا باش نملأ كل كعبة منوع من انواع السكر هذاك اللي خذيته. هنا ما ناخوش ياسر سكر، باش ناخذ معناها مش بالضرورة باش نملاها كلها الكعبة، باش ناخذ ملعقة من السكر. فوالا. الثاني انت والحجم متاع كعبة اللفت، فهمت؟ معناها خذيت انا توا 4 ملاعق متاع قهوة، معناها نقولوا متاع ملعقة ونص متاع ملعقة الأكل، هذيك عبيتها بالسكر حبيبات العادي. الثانية باش نحط فيها السكر الجلاس، سكر محور، هذيك النعم متاع الحلو. فوالا. هذه أظرف، حطيت لها كمية أقل من السكر هذيك. وعليش حطيته على الكيك، على الكيس هكاكا؟ خاطر هو كي باش تحطه في المكان معناه باش تحتفظ بيه، تخافي تميل تعوج والسائل اللي باش يولي فيه باش يتيح، وهكاكا باش السائل نحافظ عليه يقعد. إذا كان باش تهبط حاجة تهبط في القبليه هذاك ما تضيعلناش. نغطيهم باك نفس الجزء متاعهم هذاك اللي نحيناه قبيليكا. توا باش نغطيهم بعد ما غطيتهم هكاكا، توا باش نغطيهم بالواحد، اما بكيس معناها متاع هذاك الصحي هذاك متاع المجمد، والا تنجم تعمل عليهم الواحد البابي هذاك اتيغابل متاع زيادة الاكل. انا اخترت باش خذيت 2 اكياس متاع ساشيات متاع ذيك كونجيلاسيون، وغطيتهم بالطريقة هذه، وتوا نبيتوهم في الثلاجة ليلة كاملة. ليلة كاملة يقعدوا في الثلاجة. بعد ما تعدي ليلة كاملة في الثلاجة وهي مغطية هكيكة،